سلام سلام همين يا أخوان إحنا دخون برخاتي أنا ساقط عم خوين سي زي صرف زغلا يصرف سي أي سمع هو نيرا يقر ماكمي بتشاتا بحر جديدك زعلت لي سمعني رمبي زبوزو يحلى أي اللي صرفت النجلسي أي سمع هو نيرا الناس تنشيل أو خبركم مو بالحري جرام مالسكنا اللينا مالتي وصامش تغيركي سعود تسددكي حق أخي حالي فلكي موبايل عباي حسكي شقع موبايل عباي سلا حسكس قدنيو أف سبكت ملسي قدنيو عباي سوي تخت الدغري أنا ما هم تسخت ليو ليكونكو هم أخي كحاشري شرامط إلي يكون على غتلاني سنة سرعة للوان عندهن لحليا بسبسكرايب ناتقدر لخدي خلالكي صخما غدا سبسكرايب كتلعلي قباكي تايني إكناي لخد بتعمي إلقر ماكم أنا سي بزوح هي تزاريبا بزوح خزي يهرئ لهم مالت زاج أفحي زي لنا قرنورك بقدم إلى يكرتا لولخو خزقون يكرتا لنا أيلي جنبي لوعلا أيولخو واي مالتيو حدا بتعمي عندي شجرني واي زقلعة شجرني واي مبي شجر حملين راسي لقوالس قفح إلى سي هم تصرفتي تسدنتكو كبأي مصرفيتا لنا مصرفيتا بعلايا أفتت تحس ساسي أينو قش خوينا يا ويت أيا خوينا زي تنسو إن لو وسد أيه تبلسي سؤال سي ما بتيو خد ما بتيو أو حدا العرف سؤال لا بقدي عرفيتو لي تدلي قمت تدلي خد مالتي زي أمن نادك أنستيو تتاقيت غير واي ناناتو قامشا ناتو قصال وشت قامش غيرا خيدا للخي لايه سلا لي قلصني تنا على خندي ختناغرن لخ لايه اي قلصني بسرو يلك له قامش لا تخديني يفلطي تتخدن خولا نا ولد اي مالتي نا ولد اي نغركي تودات نورتهم خمسي جازا كحكيهم تصبي لخ سو انت تصبي لخ قالت لي عادي خيد خطيق لين بيت واني انا سي لزامسي لا بي خيدا زاقول عزيا اي لبحال نغركي لهم مالتي እግዚአብሔር መስገን ካሰ ዝተፈታውነት እንይ مالتي حمزه حما خيا خونيكو انا ترين اللي خدخ سرو قمانا يغلاري خندخي ويس تيستوعل خيخي تميزو اتي اغرانا قاع غلل ول خيل مناي تناي ختتا عبايا خي خت نغرن لخ مالتي لا اي انا سي بطعم صف چلط لول خي نغركي كا تعبايا جميرو خفت خزللخ وجميرو سعد عرب لايس لغيرن نغر ليلي لزما عديك صبقت نيره خز لازم سوزي متيس خاف إني عديس بتعمي يتصبقت نيرة نجركي همزة هما خي أخواني يوزي 10 عمت شكل خي تتمرع خي تتدرع خلا بقرش خيد خي بقرشي مجزعكو أي سانيكو بقرش خايف الخالمات مالتي إن كنت ناي خسو أي خوني تسأون تقول على سي تمسيخ بقرش خات خوينو مالتي انت أنا جن حرام بقرشي لجز سولاي يخونكي نجرك اللهو بتعمي سوس ناس تفوتاونت سنين سوس يفوتيني لا ينغرك لهم همزها ما خي يخون خي سول فنفنا احد كفللت السلسله قارو اخي حدق خيدو بقرش خي غزي خي نير خي بقرش خي اوزي چفتط خي لشقط خيا چفتط خي لشقل خيا خي رخته مرعي خيا قرش خنا جيف خي مخان لاويك يوتيوبر خي حنت خي مخان لاويك كاوي يوتيوبرات مالتي امبي يوتيوبر قالت خن هندي عمت تغير خي مخان اويك اتحزاي اللي أرقيات تشلط يلا خصما لو وداتيات جزء يوم اللي خصما بقرش خي سلالو كنا كل جزء مالتي أو قرش اللي تهلو قال دمناي مجرش أو ودكت زيو نقرأ كتنطين كخيد قرش 5 نقف مالتي بيتو سخلت ناقر خيو بزوح لو تتعرف خيو منامن سي تقفح الخي تقال ملاي الخي بزوح يا خت تعرف مالتي كافتل تتعرف خلصتنا على الخي ختمليش خجاليس خلين بي لا أي سوس أي قلتني أي حمني لا تسخلت ناقر كن كله مالتي لحزاو سخمن خن خخ قالي ليت فلت يا حنت قالسي بتانا يا حنت جيجاسي ليت فلت ان ليت تيقنسي زخل عاقق يلخ عفرفر يلخ مواردي خلو على ختناغير كنبي لا ايتس خلو الخن بمولس اي قلصني عدي خيد خطيقين دا قال لمني وقراسي التنبين عطرالا دي البال من خن خخ خلاي هموتلن قالي لزم باكلسي انا اي لزم تتغنيك لاخي نغرك لهم سخيخون كي ولا اي تغنيني حنتي خنتي تخون قال عسخسي لا أيه لازم سي نجانا رقتني أي نجانا ينام بسرعة نيسخس
ጸሎት ክገብር ይሃም ንጋነ ማለት እዩ ስኽዲ ክትሓይኸና ኣነ ድየ ክሓይከኪ ሽዒቱ ምንባር ካም ልትጸልእ ለዛም ክገብረኪ እየ ማለት እዩ ስኡልኻ ቪድዮ ወልዕኻ ይኾነ ስኡልኺ ኣፍኸለም ጸልኺ ስለልተዛረብኺ ለኣይ ልትሕትኽኒ ምናምን መሲሉ ከይስምዐክ ማለት እዩ ኣይገርመኪ ኣይገልጸኒ ስኽለልኽን ብሙሉእስ ኣይገልጸኒ ዓደይ ስኸይድ ክጠይቕ ይብለክ ለኹ وردتنيا بيقولي درو لما سحوات خلي تسانخي مسبيت سوخات كبر المز مجمريا مسبيت سوخة تخبري بدحريو يخل هزو تخبري مالتي سخجن مسبيت سو كبر داس إن خن حكي ناتسو أي خن الديت لأن فصل خماسيلكي ينفيس خيا دودي خن زغلو مالتي زغلو تسعرفني أجر ما كيس كأخذ يهم قلنا يسمع خوين يرى زي فيديو قطعم زاج عفية زا بحر جريرة بحر شجير خمس سيلت الطرحية سميع مالتي بين عقم خيخ قوالي صغي وأرى حدا قلنا بسرو يوتيوبر تهي الخص همزة عينة قال توصل الزمسي بعد خيخ خزلة بعد خيخ تتصرف لها مالتي كاوزي توسي كلاسي كاوزي بالعلى سكولك يا جنا تدي الخي هم دستخ مالتي أنا اللي تنخ بتشال تا لنخي كرتا سلالور هو أم بي لا أخ جنا مالتي جنا لا أيس من النتيس بدن بجر خفلتني من النتي مالتي قازم جوجاني يا نجركي من النتي لا أيسي لا يتفلت إني لا يتطيق الناس أجرانا قاعدة أجرا ما يزرو قال ما لدت لي شبات سخي حنت شبات قلت أخلق العس لا أي كتصرفني واه سخكون نورا خيا قاوي سكسي بنورا تقاوي سخل اللخسي لا أنا استهيت لنا اللخي سخكو بقى تناقة زاخي تقول تخكو إختوط يلخ لا أنا يوتيوبر كشاتية اللي حد جزي كل جزي مسواخخي كل جزي مسواخخي إلا ريكانا يوتيوبر كشاتية يوتيوبر كشاتية تولي ورك كشاتية تولي أزي خوينات تولي كاو أورا لا عد قرات لما قال أنا الخا وحيت خنا قعازغي موخان أويكي خازي لأي سلال صرف خنس خسي ينفس الخدي مالت جن كاوزي لتوسي كسي أنا لسم الحسيس نوحي يوم قازم جواني أنا تنبيني تولي دعري نجركي ملحسيسي نوحي كان يخس أي حتري نجركي خفتي خبت عمي وعلى ختمليس ختوارد اللي ختمليس قرأية فيديو بي أنا ما كان جماريتي نجرك له أنا جماريتي يوتيوب يخون فيسبوك يخون تيك توك يخون لكله حداشية مالتي نجركي أوزا ورح زياسي أي جميرين يخو أوزا ورح زيالة مالتي حماق سلا اللي رأخو طرحية كوتناجيرا بي فيديو تاتي تمليسخي ولا نا تيك توك دي جلس تمليسخس ترؤية خليخ مالتي أنا حاجز التمركز إيه لسرح أنا حماق نجر جمس إيه لخون مالتي لحواتي للتزقم لخون نجر حاجزي جمس لخون تمليسخ رؤية فيديو تاتي مالتي ناخذ جن حماق سلال تناجر خيال لزح حماق المولى سخلقي عز فجر كمليس كل أي ودا أنا لسم الحسيس نوي حيو لك له من وار خام تسأل جوركي لا أي تخص منار وما يفلت خني مالت كوي ساسي بدم بكيرخا منار اللقطات لأكو بدم بكيرخا تفلت أنيك حكي سخص لي تفلت أن لي تتي أنس من وار يتسل أنسخي سخمني خبالي لو تناورا خد تقال اسمي جمرة لناورا خد تقال اسمي جمرة لا أي من سخ تجي تولي وزي واي نيخ مهيم يخب طعمي ناودي اللي هو أتم تتصرف اللي هو ما كومنت يكون أو قال يكون دماني مالتي أي تتصرفوا مالت سوسي حدا سبت تتجاجت له مالتي بقيقة يكون كي تشوفونه ويحمقنا قرطة ريحهم لي أستيات همزي أتكبر لخي كزع لهم تصرفون بي شو لهم أفهم لم تلهم ما يتزاروا ودي اللي بخالي ميديا سكال متسكر عن اللي